تبدا تفهم من الاول. الحياة بحال شي امتحان كدوزو بلا ما تعول. عشيري قضى غراضو وقاع ما بقى كيسول. سالة عشر خويا صعيب تطول. طيح ونوض غيسيروك المكاتب. عادل، راني بخير. فين عشيري؟ كي الدعوه؟ راني بخير. شي مزيان. عادل، عندي لك واحد ال plan باش تقضي معايا. مرحبا اخويا، الا كان فيه فلوس مرحبا. كاين واحد الدار مهجورة فيها واحد الكنز، خاصنا شي واحد غنمشيو نجبدوه، صافي. موجود، كاين واحد السيد خطير في هذا الشيء غينفعنا مزيان. دير يلا نمشيو واحد. فين سكت؟ السلام عليكم. عادي خويا، شي مزيان. السلام عليكم خويا، صحيح الله يحفظك خويا عادل. مزيان. الله يلا بخير. غدير لي واحد l'affaire، ولكن l'affaire صحيح. مرحبا خويا، شنو هي l'affaire؟ عرفتي الدار اللي مهجورة في الدرب عندنا لتحت؟ عرفتها. هذيك فيها واحد الخزنة فيها العاق، نمشيو تما ونتوكلوا على الله. بصح هذا كاين، ها هو يلاه جا عند الدري. يلا نمشيو عشرين. يلا نمشيو. مرحبا، يلا على. ها هي خربه سكت. شي خويا بديت كنتخلع انا. تخلع تخلع، زيد تخلع. انت وديخ في راسك تخلع. كاينه. فلوس فلوس تبدل الحياه. لا يا الذهب. يلا نمشيو. ربحه ولا ذبحه. يلا نمشيو. دراري هادشي راه كيخلع. تزيد اصاحبي، يلا. سير هنا لاحق عليكم طلع. زيد اصاحبي، يلا تزيد اصاحبي. صاحبي حنا معولين عليك. ودراري ودراري دخل عندي الفيلا ديالي ودير اش كدير هنا؟ انت اش كدير هنا؟ اش كدير هنا؟ ودراري تبغى دير لي كنز؟ واخا الحمار. اش كدير هنا؟ داروا عليا البنت خير ليه وين جا، داروا عليا البنت خمم فيه امو الجلابه بغيتو دابا. عاود البريق شكون يجري قدامه. السلام عليكم. شكون تا؟ موالين المكان اللي دخلت عليهم، انا دابا جيت ننبهك. سير سير. خلع لك والله، بغيت اللاص ديالي. خلاص مرحبا. اللاص واللاص. انت منو؟ منهم انا. سير على الله. شحال وانا كنقلب عليهم اللاص ديالي. اللي جا في اللاص غنعرفوه منهم. اللاص ديالي وما نعرفكش. اللي كان اللاص غايب يا عاد الرجال. لا. جا اللاص فيا. ربح شي. ربحت. بصحتك. الله يعطيك الصحة. خيي بصحتك. باقي عندك شي حاجة ولا صافي؟ عندي والو، عندي باش كان باش نرجع العروبي. على ما خبرك والو. مالك اخويا؟ oui، على ما خبرك والو. ما خباري والو. oui، على ما خبرك والو. هي بدي مازال اخبار. كاينين ما خبرك والو. انت اش كاين اصاحبي؟ شي داك الدار اللي في الكاريانو، هذيك المهجورة اللي كيدخلوا ليها الدراري. مال هذيك؟ وانت اللي تخليها راه ما بقاش يخرج منا. ويكون في علمك دخلنا عليها انا وعشراني جوج. تا شكون الدراري؟ عادل العروي واحد الدري صاحبو ما عرفتوش. هانير على بن الصيقع. مالك؟ ويلي ويلي ويلي، ترى ماشي هذاك عاديلو. مالو؟ ومات الله يرحمه. انت سير تقول. اييه. ما تمرقر هضرتك تبان لي كلها تمرقين. شو حق مولانا، راه انت راه عندي نفس هنا هنا ها ها ها. والله ترى مات. سير تقول. وشي الاخر؟ مالو؟ الاخر تا هو ولي هتهت ناري ناري على البال الصيقع الاخر. خويا شد عندك هاد الكارطه. إيه. ما نبقاش لاعب. راه جا جنوبتك. ها دير لي رزقي. انت سير قول هاد المسخور. هاد راه باليات يتبوهل عليا، ولكن راه عادل ميت عادل غبر هاد الايامات. انا بدا يدخلني الخوف، انا بديت كنتخوف. وبلاتي عليك يا بال ملقوط الاخر. انت انا اش كندير هنايا؟ اش كندير هنايا انايا؟ ها جدي انا ندخلو لشي دار مهجورة ولا عبد الرزاق خلعني عبد الرزاق. اش كنديرو هنا؟ نري على بلاصة. انت هاد البلاصة حنا فيها اش هادشي اش هادشي؟ شكون جابني انا هنايا؟ السلام عليكم. شكون معايا؟ مالي المكان اللي دخلت عليهم في الدار كاين المهجورة. مكان في المكان. جلس ريح. لا هما مالي المكان اللي دخلت عليهم بلا اذن وما طلبتيش الاذن وما طلبتيش السماحة وغتبع صحابك اللي قتلتهم دابا. انا طالب تسليم. علاش قتلتي صحابي؟ حيتاش تهجموا علينا وكانت الليلة ديال امير ديال الجن غيتزوج، نتوما دخلتوا بلا اذن بلا سلام بلا حتى شي حاجة. شنو هو المعمول دابا؟ المعمول انا غنقول لك شنو هو. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. شد حلمه. شدانا ندخلو هذيك الدار عادي اخويا، شدانا ندخلو هذيك الدار. دراري مرحبا بكم الخوت، جابكم الله الجنة اخو. دخل دخل اخويا دخل. مالك؟ اين نريح شوي خويا. طرا لي واحد ال plan. ما هو اخويا؟ مالك اخويا؟ شك صفر. دخلنا انا وشي دراري لواحد الدار مهجورة سخانه. دخلنا انا وشي دراري لواحد الدار مهجورة. ها؟ انا واش ندخل معاهم كي كنز ما كنز، قلت الله بريك وجابوا الله نتصوفاو. دخلنا هذيك الدار مهجورة اخويا، من وراها تخرج لنا واحد المسطي هربنا. دازت واحد الوقت سمعنا الاول مات والثاني تسطى. وهادي مات انا كنحلم شي احلام. شنو ديك الدار اللي في الزنقة اللي لهي؟ هذيك الدار هذيك اللي مهجورة. في حدا طوما صاحبي. هذيك. لك واحد ال plan اخويا زكريا. شنو هو هاد ال plan عشيري؟ غتبعني غنمشيو لديك الدار. ال plan تبغى تمشيو لديك الدار. غنمشيو ليها غنمشيو ليها غنمشيو لديك الدار. خوت انا نمشيو ما ليها. عنديش مع داكشي. ان شاء الله ان شاء الله خويا. الله معاك اخويا. الشيء اللي فاهم الحياة مزيان. ويا. غنمشيو فيه واحد الباب، غندخلو من داك الباب غتحيد التعويض. نمشيو عشيري. نمشيو اخويا. زيد زيد اخويا زيد. خويا عرفتي شي تقرقب. شي حاجة هنا. قرا هاد البلاصة خويا وليت كنتخلع مني انا بالرجوله. زيد الساعة شبعنا، راه غندخلو من واحد الباب غتحيد التعويض. غندخلو نيشان. نيشان. فين هو الباب عشيري؟ الفوق. يا رب. اش هادشي؟ سكت غير بشوية اخويا. خويا راه غادي بينا حتى صح، ما بقيتش كنقد ندخل انا بهاد البلايص. زيد ولا علي. دخل دخل. فين جبتينا صاحبي؟ خويا اش هادشي ما عرفتش اخويا. منين غنخرجوا دابا؟ منين غنخرجوا؟ خويا راه واحد الطريق راهي. يلا نمشيو. يلا نمشيو معاهم. ايمن فين جايبنا عشيري؟ فين جايبنا؟ خويا والله ما عرفتش بحالي بحالك اخويا، ما عرفتش فين خرجنا اخويا، ما عرفتش اخويا. يلا يلا نمشيو يلا نمشيو. مالك ايمن مالك؟ اش خرج اخويا؟ مالك ايمن مالك؟ اش خرج اخويا زكريا؟ ايمن خويا مالك؟ اخويا زكريا. ايمن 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 مات، عادل مات، احمد تصدق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اش هاد الاحلام هادي ولات هاد الايام هادي؟ نمشي نخرج نجيب شي دار. واسكري وسبحان الله، انت فين غادي؟ انت مالك؟ عادل انت مالك انا؟ انت باقي حي ولا جن هذا؟ حي مالك؟ كيفاش حي؟ انت واش ما متيش؟ انت كيفاش مت؟ ريح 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 كيفاش مت؟ بالي طالع لك سخانه واقع مالك؟ واش ما دخلناش في الدار المهجورة؟ انت اش من دار واش من فين تلاقيت معاك انا اصلا؟ ما دخلناش في الدار المهجورة. لا ما دخلنا حتى شي دار. الحمد لله ما متيش. وانا باقي حي حتى الله يستر الله يحفظني. ما شفتيش لينا واحد الدري صحابي قالوا لي تصدق؟ ما شفت انا دري انا حتى انا مت دري تصدق. شكون تلاقيت معاك فين؟ واحد ال plan ناضي. شنو هو هاد ال plan عشير؟ كاين واحد الدار مهجورة غنمشيو لها. دار مهجورة؟ عيط سجل سجل. يا ودي انت مالو؟